برحب بكم مرة تانية وأولى فقرتنا والعودة إلى الطبيعة. العودة إلى الطبيعة دي فقرة ثابتة معاكم من بعد انتهاء شهر رمضان، وعشان نرجع للطبيعة ونعود لغذاء صحي وعادات صحية سليمة في الغذاء. النهاردة فقرتنا هنتكلم فيها عن أنظمة الديتوكس لتخلص الجسم من السموم. خلوني أرحب بضيفتي وأسيبها هي للي ما يعرفش يعني إيه ديتوكس ويعني ايه انظمه الديتوكس اللي بدانا نسمع عنها وكتير من المراكز الصحيه بدات تكلم الناس فيها. هنسيب ضيفتنا تتكلم فيها. خلوني في البدايه ارحب بضيفتي وضيفتكم دكتوره اماني الشريف، الاستاذ بكليه الصيدله. برحب بك يا دكتوره. اهلا وسهلا بحضرتك. حضرتك منورانا دايما في عوده الى الله الطبيعه، يخليك، ميرسي وحريصين جدا. ان الناس ترجع للطبيعه وتستفيد بكل ما هو طبيعي علشان نبعد عن الادويه ونبعد ونتجنب اكتر الامراض. تمام. تعالي نفهم الناس يعني ايه ديتوكس وايه هي انظمه الديتوكس اللي بدانا نسمع عنها ونشوف لها اعلانات ونشوف كلام وكتير قوي عنها. نعرفها الاول وبعدين نقول للناس الشكل الصحيح للتعامل معاها. تمام. اسمحي لي الاول اتكلم، انا هقول يعني ايه كلمه، تعريف كلمه ديتوكس، تمام. وبعدين نقول هي ليه اتوجد العلم ده حديثا. يعني ديتوكس اللي هو اختصار كلمه ديتوكسيفيكيشن او ازاله السموم من الجسم. طيب، هو ليه الترم ده ظهر مؤخرا؟ لان بدأ تظهر اعراض كتيره جدا بين الناس، ما كانتش موجوده قبل كده واصبحت متكرره وغير مفسره. ساعات الاعراض دي بتتحول لامراض خطيره زي السرطان او تصلب الشرايين، وساعات بتفضل اعراض ترانزيت كده، الدكاتره ما بتبقاش عارفه الاعراض دي يعني سببها ايه. الاعراض دي زي ايه؟ الباد مود، الناس اللي عندها مزاج سيء هم مش عارفين سببه ايه. الصداع الغير مفسر، تقصف الضوافر، ريحه فم كريهه، ريحه عرق كريهه، اضطرابات في الجهاز الهضمي، ضوافر بتتقصف، شعر بيقع، اعراض مش عارفين سببها ايه. فبداوا يدوروا على الاسباب ايه، لقوا ان الاسباب ان الجسم اصبح محمل بالسموم، مهم. والسموم دي تقيلة على الجسم انه يطلعها. فبدأ يعني سبحان فبدات الله، تاثر على حاجة اجهزه إلهية، الجسم. إن هي تبدأ الجسم يستغيث تطلع الإشارات. عشان كده لما تظهر لنا الأعراض دي المفروض إن احنا نهتم ننتبه. بيها، مهم. لأن دي إشارات إن خدوا بالكم في خلل ما. مهم. طب السموم دي جاية منين؟ مصدرها ايه بقى يا دكتور؟ بالظبط. السموم دي هي ليها عدة مصادر. أهم 3 مصادر. المصدر الطبيعي اللي طول عمرنا جسمنا متعرض ليه، اللي هي عمليات البناء والهدم والحرق اللي في الجسم، يطلع منها عوادم وبقايا الجسم بيبقى عايز يتخلص منها. مهم. اوكي. تيجي تاني حاجة، الأكل اللي احنا بناكله. الأكل اللي احنا بناكله لو في مواد حافظة، دي بالنسبة لجسمنا سموم، مش متبرمج انه ازاي يطلعها. مهم. كالرينج ايجن، او اللي هي مكسبات اللون للاكل، مكسبات الطعم للاكل، الكلام ده مهم. كله. كل دي مواد كيماويه غريبه على جسمنا، ما بيبقاش يعني متبرمج انه ازاي يطلعها من الجسم. مهم. الحاجه الثالثه بقى المبيدات ودي الحشريه. كارثه بقى. ودي كارثه. وفي الصيف بقى انا عايزه احذر ان في الصيف اكتر. ليه؟ لان المحاصيل الزراعيه في الصيف بتبقى نسبه فسادها اعلى، فبيترش عليها مبيدات حشريه اكتر بكتير من حتى في موسم الشتاء. مهم. فالجسم بيتعرض لكميه آم، مواد كيماويه معقده، هو مش عارف ازاي يتخلص منها. مهم. مش كده وبس، دي الميه. يمكن اشرنا اللي قبل كده، الميه نفسها بيبقى فيها نسبة من السموم، يا إما من البكتيريا اللي بتنمو في الخزانات فبتطلع، حتى لو أنا عندي فلتر وحاجة بالبكتيريا مهم. السموم بتبقى زائبة بتنزل، يا إما المواد اللي حتى بتستخدم. في وجود الفلاتر يا دكتوره الميه برضو مش امنه أي شيء دائب في مهما كانت المية. جوده الفلتر. ما الفلتر بيشيل الحاجات الشوائب الصلبه. العالقة، مهم. ولكن الزائبة ما بيشيلهاش. مهم. بما فيها المواد الكيماوية اللي بتستخدم في تطهير المية، مهم. حتى الكلور. يعني لو زاد بنسب معينة، وساعات بيزيد بنسب معينة لما بيكون في فترة الجو حر مهم. وبنتعرض المية، ممكن ان هي تبوظ بسهولة في الخزانات او مهم. كده. كل دي عوامل اسباب تحديات. لوجود السموم داخل الجسم. اه. طيب لو قلنا ان احنا هنتجنب الاطعمه المحفوظه يا دكتور وهنبعد عن المواد الحافظه، فاحنا للاسف معرضين للسموم من خلال الميه ومن خلال الخضروات او الفواكه، الحاجات المرشوشه بالمبيدات واللي في اغلب الاحيان ما بنعرفش نتخلص منها. دي يعني حقيقة. اذا احنا مقرين ان في سموم داخل الجسم، مقرين. نتخلص منها ازاي بقى؟ نتخلص منها ازاي؟ قبل ما نبدا نتكلم عن الديتوكس حديثا، عايزه اشير ان الديتوكس ده موجود من قديم الزمن. مهم. مين فينا ما اتفرجش على فيلم عربي قديم وما شافش شربة زيت الخروع اللي بتجري الست بيها ورا جوزها او ورا مهم. ابنها علشان تسقيها له عشان هو عيان؟ صحيح. ده ديتوكس.
اوكي. في الطب الشعبي القديم في الصين لما كانوا بيدهنوا اللي عنده مشكله مرضيه بالملح، حمامات الملح، او عندنا في مصر يقول لك لما حد يبقى تعبان يروح الحمام البلدي علشان ياخد الحمام اللي هو اليوم، اللي هي زي الساونا، قريبه من ساونا دلوقتي. كل دي برامج ديتوكس. اوكي. فاحنا عايزين بس نشير ان الديتوكس موجود من قبل ما يطلع الاسم، لكن يعني هو معروف من زمان، ولكن كان له اشكال متنوعه، بالظبط ولما بقى في الطب علم الشعبي القديم وتحط له تعريف وتحديد، جمع بقى كل المظاهر الطبيعيه دي. بالظبط كده. طيب نقولها بقى للناس كلها بقى، اللي هي الانظمه كلها الخاصه بالديتوكس. لا، هو الانظمه كلها الخاصه بالديتوكس دي كتيره جدا. فخلينا بس الاول ان احنا نبدا يعني نعرف الناس الموضوع ازاي، وبعد كده نبدا نمسك الديتوكس. طب احنا بس عشان ننوه للناس، موضوع الديتوكس ده هناخد له اكتر من حلقه. تمام. يعني على قد وقتنا ما يتسع النهارده مع دكتور اماني هنقول اللي نقدر عليه، بس يعني تابعونا خلال الحلقات الجايه، كل خميس هنكمل موضوع الديتوكس لحد ما نبقى ملمين بكل طرقه ان شاء الله، لانه فعلا يعني موضوع مهم وبيتعمل بيه بيزنس او بيضحك بيه على الناس في اماكن كتيره للاسف احنا بقى عايزين الشديد. نعمله في البيت من غير ما حد يضحك لا عليه. بالظبط، ما هو ده هو المفروض لازم يتعمل في البيت. طيب نقول بقى هو ايه؟ الاول نتكلم مين الاعضاء اللي في جسمي اللي هي هتقوم بعمليه الديتوكس عشان ابدا اشتغل معاها، عشان هي دي اللي هشتغل معاها. ربنا خالق في اعضاء في جسمنا هي بتقوم بالعمليه دي لوحدها، هو خالقها ان هي تخلص الجسم من السموم. على راسها الكلى طبعا. على راسها الكبد. الكبد كلنا خدنا في المدرسه ان الكبد بيحتجز السموم من الجسم. تمام. اوكي. يليه الامعاء، اوكي، اللي بتطلع في صوره الاخراج. يليها الكلى زي ما حضرتك بتقولي في صوره البول. يليها الرئه في صوره الهواء اللي بنطلعه، العوادم اللي هي الفولاتايل او الطياره بنطلعها من طريق الرئه. يليها الجلد عن طريق العرق. كل دي العناصر. طب الاجهزه دي الطبيعيه اللي ربنا خلقها بتقوم بوظيفتها في اخراج السموم، بوظيفتها الطبيعيه مش كافيه للتعامل مع السموم اللي جوه حلو الجسم؟ قوي سؤال حضرتك يا استاذه سامي، حلو جدا. هو الطبيعي ان هي تقدر، ولكن هي لما اللود بيزيد عن اللزوم بتوصل لحاله ان هي مش قادره. فانا الديتوكس ده السموم اللي داخله للجسم بالظبط. انا بالديتوكس بروجرام انا ما بطلعش كل السموم من الجسم، انا بوصلها للليفل اللي يخلي الاجهزه تقدر هي تكمل بعد كده وتطلع. زائد ان انا بحافظ على مستوى على مستوى الخليه، ان الخليه دي زي ما تقولي ايه، اديها الوقود اللي يخليها تقدر ان هي تشتغل وترجع تنشط تاني. وزي ما احنا عارفين ان جسمنا ربنا خلقه لو اتعرض لحرق او لجرح هو بيحصل له ريجنريشن لوحده. الخلايا لوحدها بعد ما انا بحط لها فكره الديتوكس حاجتين، ان انا بوفر للخليه الظروف المناسبه عشان تشتغل، واديها النيوترينت او اديها الغذاء اللي يساعدها ان هي ترجع هي لوحدها ترجع تستعيد نشاطها وحيويتها بنفس القوه. اوكي دكتور، هل الديتوكس بيساعد بس على اخراج السموم ولا بينشط المناعه بحيث تهاجم السموم اللي داخله؟ تمام. انا بتعجبني اسئله حضرتك. هو اساسا سبب ان جهاز المناعه بيضعف ايه؟ وجود السموم في الجسم. فلما السموم دي تبدا تخرج من الجسم، نمره واحد جهاز المناعه هيرجع ينشط تاني، لان خلايا جهاز المناعه اللي بيخليها في اعاقه عن انها تقوم بمهامها وجود السموم. لان السموم دي بالنسبه لها اجسام غريبه، فجهاز المناعه كله بيتوجه في انه عايز يخلص الجسم من هذه الاجسام الغريبه، فبيتوجه في الاتجاه الغلط. انا بقى لما بطلع السموم منه انا بحرره من القيود دي، اخليه يبدا يتوجه نشاطه ويبقى جاهز، وبالتالي انا بقلل خطوره التعرض للسموم مره ثانيه. تمام. كمان مش جهاز المناعه بس، كل اجهزه الجسم. كتير قوي من مرضى الاسيروسكلوروزيس اللي هو تصلب الشرايين، كتير قوي منهم حالتهم بتتحسن جدا. ودلوقتي نظام العلاج بره لازم مع نظام الادويه نظام ديتوكس، ده لازم يمشي الاثنين مع بعض علشان اقلل من فرصه ان يحصل من تصلب الشرايين يحصل اي ستروك او يحصل اي مشاكل جسيمه، ويرجع المريض بالتدريج لحياته الطبيعيه مره ثانيه، او جسمه يرجع حالته الطبيعيه. تمام. اي مرض يا دكتور، اي مرض نقدر نمشي مع علاجه بالعقاقير، نمشي جنبه الديتوكس، ولا دي وقايه للجسم بشكل عام ملهاش علاقه بامراض معينه؟ لو اي مرض في الدنيا اتعالج بالادويه بس، ومريض تاني خدنا مريض تاني عالجناه بالادويه وحطينا له ديتوكس بروجرام، تاكدي ان النتيجه هتبقى في العلاج اسرع كتير جدا في المريض اللي بياخد ديتوكس بروجرام، ده اكيد. تمام. طيب نعرف الناس بقى يقدروا يعملوا ايه؟
طيب نعرف نبدا الناس. لهم بالانظمه السهله، لان حضرتك بتقولي انه الانظمه كتيره قوي. نبدا بالانظمه السهله اللي مش مكلفه ونقدر نعملها في انا البيت. بس عايزه اشير الى حاجه. لما انا باجي اعمل نظام الديتوكس، يعني رجاء بلاش اعتمد على اقراص. دلوقتي يعني يمكن انا لسه راجعه من بره، الاسواق والصيدليات ماليه ديتوكس تابلت، ديتوكس بيلز، ديتوكس كبسول. احنا عايزين نرجع للطبيعه، الموضوع مش صعب. والديتوكس اساسه اه الطبيعه. ان احنا عايزين نرجع تاني بجسمنا تمام. للطبيعه. احنا بنعرف في كليه الصيدله الدواء للطلبه ان الدواء ده سم في مقدار معين بيبقى نافع ويدي تاثير ومقدار معين ايجابي، بيكون ضار. ومقدار تاني بيبقى ضار. وعشان احلل كل دواء نسبه المريض بياخد قد ايه، بقسم السم، تركيز السمي على تركيزه العلاجي. فخلينا نتفق ان احنا عايزين نرجع نستخدم الطبيعه في كل شيء. تمام. نبعد خالص عن برامج الديتوكس. يعني قبل ما اتكلم على البرامج، انا عايزه اتكلم على الفكر ورا البرامج دي ايه بالظبط. الفكره ورا البرامج دي ان انا برجع للطبيعه، او ان انا عايزه ارجع للطبيعه علشان انظف الدم. اهم حاجه عندي عايزه تتنظف الدم. لو الدم اللي داخل لجوه الخليه نظيف بالجريان جوه الخليه، هياخد السموم اللي في الخليه ويخرج بيها، وبعد بشكل كده طبيعي. بالظبط فهينظف الانسجه كلها. فانا بشتغل على الدم. اوكي. تمام. علشان انظف الدم انا مهتمه جدا ان كل التجويفات اللي جوه الجسم دي تنضف. اول حاجه عندنا الجهاز الهضمي والقناه الهضميه. انا يمكن قلت هنا قبل كده، ودي عايزه اكد عليها تاني، ان في ابحاث اتعملت ان الخملات بتاعه الامعاء لقوا ان في بعض البقايا بتاعه الفضلات الطعام ممكن تقعد في بين الخملات بالسنين الطويله جدا، وبتتحول، هي بتتحول لحاجات ضاره، وبتعمل كمان طفره او ميوتيشن اللي هي طفره لانسجه الامعاء، وممكن تعمل لنا اورام جوه القولون. طب ايه اللي بيخليها ما تخرجش بشكل طبيعي من الجسم؟ حلو قوي. اللي ما بيخليهاش تخرج بشكل طبيعي من الجسم ان ما بيحصلش العادات الصحيه الصحيحه، ان التبرز ما بيبقاش بانتظام، او ان الناس بتاكل اكله ورا اكله ورا اكله ورا اكله. اوكي. هو الحلو قوي في توقيت الحلقه دي، وانا بشكركم عليها، انها جايه بعد رمضان. اول شيء في برامج الديتوكس الصيام. يعني الاول اصوم الجسم، وبعد كده ابدا بقى اشتغل معاه عمليه ديتوكس. طب يعني احنا كده كلنا جاهزين جاهزين لبرامج الديتوكس. بالظبط، لان كلنا مخلصين صيام رمضان، معظمنا خلص صيام الست ايام في شوال، فاحنا جاهزين حتى فعلا. الاخوه الاقباط اعتقد ان كان عندهم صيام قريب. أيوة. فبرضه حتى الصيام عندهم فيه تنظيم للغذاء والاكلات معينه بتدخل الجسم. والبعد على البروتينات، اللي انا باكد دايما ان البروتينات يعني احنا كلنا ضارة. كده مقللين بروتين وكلنا جاهزين. بالظبط، كلنا جاهزين. بالظبط. انا حابه ان احنا نعمل الديتوكس يعني حته بحته، لان في برامج حاليا بتعمل الديتوكس ان هي بتمشي الناس على عصير خضروات لمده اسبوع. اي حاجه بتبقى ابربط او تبقى مفاجاه للجسم، ممكن رد فعل جسم عن جسم يفرق. فممكن رد فعل الجسم يبقى مش صحي، ويبقى مش صح. وانا مش بحب ابدا الحاجه اللي اعرض جسمي لاي حاجه مفاجاه. فاحنا هنبدا بطريقه بسيطه جدا، ان احنا مع الاكل العادي بتاعنا هنبدا ناكل شويه حاجات موجوده في الطبيعه. ولما بتتوجد في الطبيعه لازم نتامل هي ليه موجوده في الوقت ده في الطبيعه. فاحنا هنبدا زي ما انا قلت قبل كده، الميه اللي بحط فيها بعصر فيها الليمون عشان اخليها الكلاين، علشان لما بتبقى الكلاين او قلويه لما انا بشربها بتخلي الدم قلوي. الدم القلوي بيبدا يحول السموم اللي موجوده فيه لمركبات سهل تخلص الجسم منها. يعني احنا الميه اللي هنتناولها ميه الشرب العاديه دايما هنضيف لها ليمون. في برنامج الديتوكس بيقولوا لنا نوصل ل 8 لتر. طبعا صعب ان احنا هنوصل ل 8 لتر، ولكن احنا هنبدا ب 3 لتر في اليوم. احنا لازم نشرب مش اقل من 3 لتر ميه في اليوم. كميه الليمون اللي تدخل الميه قد ايه؟ ليها مش حد مش ولا لا مش هتفرق، اللي هي انا استسيغها. تمام. بس ما احطش سكر. يعني رجاء نبعد. يبقى احنا يا جماعه حريصين ميه الشرب، يعني اول برامج الديتوكس كده واسهلها ان ميه الشرب خلال اليوم تكون مضاف ليها ليمون. بالظبط. هنبدا نقلل كميه القهوه اللي بنشربها في اليوم، او الشاي اللي بنشربه في اليوم، ونستعيد عنها بشاي اخضر، بينسون، بالحاجات اللي كان اهالينا زمان بيشربوها، واللي كانت هي سر مزاجهم الحلو، سر تمتعهم بام كلثوم، سر الحاله اللي كانوا عايشينها. صحيح. كان بسبب الاكل اللي بياكلوه. فاحنا لازم نرجع لهم تاني، نرجع عشان نلحق نتمتع شويه بالحاله المزاجيه الجميله بتاعتها. دكتور، اي كلام عن الشاي واضرار الشاي والابتعاد عن الشاي ما ينطبقش على الشاي الاخضر.
لا ما صحيح. ينطبقش على الشاي الاخضر. تمام. بس كل شيء برضو في الدنيا لازم يكون باعتدال. يعني المبالغه في تناول الشاي الاخضر برضو طبعا. له اضرار. بالظبط، لان احنا عندنا ميزان، لو في حاجه زادت حاجه تانية على طول قصادها هتقل. طيب الشخص الطبيعي يقدر يتناول شاي اخضر او ينسون المشروبات دي لحد كام لا فنجان في اليوم؟ لو انا هقول شاي اخضر كشاي اخضر 4 كوبايات في اليوم، مش اكتر من كده كده. لانه بيأثر على الضغط. مش بس بيأثر على الضغط، هو في انا معلش عشان صيدله بحب يعني افكر كيميكال. هو في مواد كيماويه لو زادت بيضطر الجسم يطرد مواد تانية علشان يعمل بالانس، يبقى عنده الاوزموتيك بريشر بتاعه مظبوط. فانا مش من مصلحتي ان اخرج حاجه تانية، انا عايزه كله يبقى بيطرد دهون يا موجود. دكتوره؟ هو بيكسر، لا مش بيطرد الدهون، هو بيساعد على حرق، في كومبوننت في الشاي الاخضر بيساعد على حرق الدهون. وعشان كده بيستخدم في انظمه الرجيم. طبعا، عشان وكمان بيقلل الشهيه الشاي الاخضر. فبيدخل وفي انتي اوكسيدنت. الشاي الاخضر ده قصه، ده انا كاتبه عليه شابتر كامل الشاي الاخضر ده. ان شاء الله هنفرد له مساحه عشان نتكلم اللي انا على فوائد عايزه الشاي الحق الأخضر. اتكلم فيها قبل ما نخلص حلقتنا، عشان ده وقته التين الشوكي. ده وقته بقى. ده وقته. وبعدين التين الشوكي من اعظم ال مش عارفه اسميه فاكهه ولا خضار، هو صبار. حاجه حلوه. من من اعظم النباتات اللي ممكن تتوجد في الانظمه الغذائيه، وبره بيحسوا بحسره انه مش متوفر ليهم في انظمه الديتوكس. عندنا نعم يا جماعه في الطبيعه لازم نستغلها بجد. انا بحس ان احنا فعلا ده محظوظين. بتاعه، ده السيزون اللي موجود فيه التين الشوكي، فنتعرف من دكتور اماني على فوائده وعلى قد ما نقدر لحد ما ينتهي وهنستخدمه ازاي، تواجده نستخدمه. اتفضلي. انا عايزه اقول لحضرتك ان التين الشوكي تلت الحجم بتاع التينه دي فيتامين سي. فيتامين سي ده نمره 1 في كل برامج الديتوكس، لانه هو انتي اوكسيدنت وبيخلي الدم قلوي وبينشط كل خلايا جهاز المناعه. هو البريكورسر او الحاجه اللي بتدخل في تكسير الدهون الضاره في الجسم، اللي هي الدهون اللي بتعمل الاسكلروزس او بتعمل تصلب الشرايين. فيتامين سي بيدخل في تكوين انزيمات كتيره، الانزيمات اللي هي اللي نسميها مثلا جود وباد، الانزيمات الصالحه اللي هي بتساعد الكبد على ان هو يبدا عمليه التخلص من السموم. فلما اعرف ان التينه فيها يعني كميه كبيره جدا، تلت حجمها سوري لا هي ربعها فيتامين سي، ولكن فيها الواحده تلت احتياج الانسان. انا لو كلت 3 تينه في اليوم خلاص انا خدت احتياجاتي الكامله اللي تخلي جسمي صحيح تماما. مش بس فيتامين سي، التين البذر اللي فيه والفايبر اللي فيه بتقدر ان هي تعمل عمليه قشط للفضلات اللي موجوده في الامعاء ومتراكمه بقى لها سنين. احنا مش لما بنيجي ننظف اي حاجه فيها حاجه لازم نحط حاجه خشنه عشان ندعكها، ده رباني بيدخل البذر وبيدخل معاه الفايبرز. فسبحان الله. التين فيه كميه كالسيوم غير طبيعيه للناس اللي عندهم هشاشه العظام، وبيدخل كمان في ريجنريشن للكارتلج. التين ده انا مره عالجت بيه حد كان عنده خشونه في الغضاريف. التين الشوكي بس مش مجرد تناوله كده كاكل، اكيد ليه طرق معينه لا ببساطه جدا تناوله بس يعني هي العظمه في العوده للطبيعه ان الموضوع سو سيمبل سهل. بس احنا اللي بنقعد نعقد الدنيا ونعمل مش عارفه ايه. بس هو فعلا لما بنرجع للطبيعه بنحس طب يا جماعه الدنيا سهله يعني. طب دكتور احنا سريعا كده عشان وقتنا وعشان نبقى محددين هنتكلم في ايه الحلقه الجايه. اولا الميه اللي هنتناولها للشرب فيها الليمون بالظبط. هناخد الميه وناخد كل يوم مش اقل من 3 تينات. اوكي. وناخد شاي اخضر. 3 تينات نتناولهم كاكل عادي، مش هنحطهم في الميه. لا هناكلهم. عايزه ازود عن 3 ما فيش مشكله. على الاقل 3 ثمرات من التين الشوكي. والميه بتاعتنا خلال اليوم طبعا المفروض 8 لتر، بس على قد ما نقدر وعلى قد ما نقدر 3. خلينا الاسبوع ده 3 محطوط فيهم كميه مناسبه من الليمون. ايه تاني يا دكتوره؟ الشاي الاعشاب الطبيعيه على قد ما نقدر. ده الاسبوع ده نبدا. ده اول اسبوع لينا في الديتوكس. ده هيبقى حلو جدا التغيير الطفيف ده في نظام غذائي. طب يا جماعه من هنا لحد الخميس الجاي هتمشوا على النظام اللي قالت عليه دكتور اماني، اللي عاوز يرجع للطبيعه ويخلص جسمه من السموم. التين الشوكي، الميه مضاف ليها الليمون، العوده للطبيعه من خلال الاعشاب، الشاي الاخضر او غيره او اليانسون او كل الاعشاب الموجوده. هنشوفكم الخميس الجاي ونشوف صحتكم اكيد هتكون احسن لو مشينا على النظام ده لحد الخميس الجاي. دكتوره الخميس الجاي هنكمل انظمه الديدوكس وهنديهم نظام للاسبوع الثاني. بشكرك شكرا جزيلا دكتور اماني الشريف الاستاذ بكليه الصيدله، نورتينا. بشكركم مشاهدينا. في ختام هذه الفقره هنخرج لفاصل قصير ونستكمل فقراتنا. الفقره الجايه مع زميله رنا، تابعونا.